boli jak moją serce uletają rywkami glatają السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد من لا سيري ديال الموديول ماركتينغ. كما شفنا قبل في لا فيديو اللي قبل شفنا البلان ديال الماركتينغ اللي شفنا في 11 شابيتر غنشوفهم ان شاء الله بالنسبه لهذا الموديول. اليوم غنبداو الشابيتر الاول اللي هو لو ماركتينغ. دونك بالنسبه اليوم نشوفوا الشابيتر كما قلت لكم الاول، يعني غنشوفوا فيه ديفينيسيون دو ماركتينغ، نشوفوا لي بوت ديال الماركتينغ ونشوفوا l'historique du marketing. نبداو بالديفينيسيون ديال الماركتينغ. Le marketing, bien قوسين, est un état d'esprit. C'est une méthode d'une démarche rigoureuse pour atteindre un objectif. Et aussi un ensemble de techniques permettant de conquérir puis de conserver une clientèle rentable. Donc, بالنسبة la définition ديال الماركتينغ شنو ناخذ منها؟ نعرف بأن الماركتينغ هو واحد démarche pour atteindre un objectif. يعني شنو هي هاد لا démarche؟ تنقسموا الماركتينغ à des phases. تنبداو اول فاز اللي هي ماركتينغ ايتود ولا ليتود دو مارشي، هاي موني اون ايتود دو مارشي. من موراها تندوزو للماركتينغ استراتيجي. لا دوزيام فاز هي الماركتينغ استراتيجي اللي كنا شفنا في البلان اللي هي سيغمونطاسيون سيبلاج و البوزيسيونمون. يعني هاي تندوز سيغمونتي لو مارشي وموراها شوازير ان بوزيسيونمون ماركتينغ. دونك فوالا الفاز الثانيه. اخر حاجه شفنا في لو بلان ديالنا بالنسبه للماركتينغ هو الماركتينغ اوبيراسيونيل اللي هو كما قلنا لي 4 بي اللي فيهم بوليتيك دو بري، برودوي، دو ديستريبيسيون او كومونيكاسيون. هاي اخر فاز هي ديفينير لو ماركتينغ ميكس اللي هما لي 4 بي. بالنسبه لي بوت ديال الماركتينغ كاين نقدروا نكلاسيو لي بوت سولون دو كلاس. كاين لو ماركتينغ اكزيرسي à but lucratif ou qui est à but non lucratif. Nous نبداو à but lucratif. À but lucratif, par exemple l'entreprise commerciale. Donc, بالنسبة les entreprises commerciales تيديروا هاد le marketing afin de réaliser de bénéfices. باش مورا تيديروا هاد le marketing باش مورا يدخلوا الأرباح. Donc c'est le marketing qui pour objectif de réaliser des bénéfices. يعني réaliser de profit. Par contre, les buts ou le but الثاني الكلاسيفيكاسيون بالنسبه للبوت الثاني هو ان بوت نون لوكراتيف. مثلا ناخذوا المثال ديال اسوسياسيون جمعيه. دونك بالنسبه للجمعيه تدير لو ماركتينغ ماشي مورا هذاك لو ماركتينغ الهدف ديالو هدف ربحي ولا هدف مالي، لا تديرو فقط مثلا واش دير الاشهار البوبليسيتي لاسوسياسيون ديالها ولا شوف على حساب شنو بغات هي كاسوسياسيون. ولكن كاع اذا دخلوها شي فلوس راه تتساهم غير باش ديفلوبي لاسوسياسيون ماشي pour réaliser du profit. يعني c'est le marketing exercé sans retirer un avantage financier. S'il y a des bénéfices ou il y a un avantage financier, ils sont réservés à l'association pour la développer. يعني اذا دخلونا شي فلوس راه تنعطيو هذوك الفلوس pour développer l'association وماشي بحال الكلاس الاولى اللي قلنا ابيت لوكراتيف pour réaliser du bénéfice. بالنسبه للهيستوريك ديال الماركتينغ تقسم بزاف لي زابروش لو ماركتينغ. اول ابروش بدينا بها هي لابروش برودكسيون، مورا عندنا لابروش كوميرسيال، مورا ماركتينغ لابروش ماركتينغ. اخر ابروش اللي حنا دابا فيها هي لابروش ماركتينغ كليون. بالنسبه لاول لابروش ماركتينغ شنو يمكن نقولوا؟ Cette approche se résume par cette phrase: il suffit de produire pour vendre. Cette approche fonctionne bien lorsque la demande est supérieure à l'offre. Donc شحال هادي في les années 80 ولا قبل كانوا الشركات غير تيديروا لا برودكسيون. علاش؟ حقاش لا دوموند كانت سوبيريور، يعني كان طلب على الحاجه مثلا بحال الزيت السكر. مثلا شحال هادي ما كانوش لي زونتربريز اللي هما كونكورون مثلا في لو مارشي، ما كاينش بزاف لي زونتربريز. دابا نشوفوا ان شاء الله في الشابيتر الثاني لا نوسيون دو مارشي ونعرفوا لي مارشي اللي هما كونسونطري شنو هما مارشي نون كونسونطري و ديفيرون تيب دو مارشي. دونك كيما تنشوف هنايا كانت شحال هادي كنت قلت لكم قبل لي زاني 80 كانوا الشركات ولا لي زونتربريز تينتجوا لي برودوي
غير هكاك ما تيسوقوا لو كليون لا والو. علاش؟ حقاش عارفينهم اون فوا يخرجوا لو برودوي للسوق للمارشي غادي يتباع ليهم. علاش؟ حقاش لا دوموند اي سوبيريور ا لوفر. من مورا دزنا لابروش اللي هي كوميرسيال. Cette approche se résume par cette phrase: il faut vendre au plus grand nombre de clients le plus de produits possible. يعني خرجنا من لابروش اللي هي برودكسيون دزنا لابروش كوميرسيال. شنو تقول هاد لابروش كوميرسيال؟ خاصني نبيع اكبر عدد ممكن ديال لو كليون. يعني وليت تنفكر في الكليان وشحال وشنو نبيع، ونبيع لو بلو دو برودوي بوسيبل. يعني خاصني نطلع من لا رونطابيليتي ولا لو شيفر دافير ديالي. مورا دزنا لابروش الثالثه اللي هي لابروش ماركتينغ. Il peut se résumer: il faut créer, mettre à disposition et communiquer auprès de nos marchés cibles une offre plus compétitive que celle de la concurrence. دابا زدنا قربنا شويه لو مارشي. يعني ولينا تنسمعوا المارشي شنو باغي، تنسمعوا مثلا المارشي سيبل لي سيبلينا حنايا اللي درنا باش درنا ليتود وعرفنا المارشي اللي نخدموا عليه. ولينا تنسمعوا شنو باغي باش لا دوموند ديالو، باش نعطيو واحد لوفر كي كوريسبون هاد لا دوموند اللي هما بغاو، ونعطيو واحد لوفر اللي هي بلو كومبيتيتيف كو سيل دو لا كونكورونس. يعني دابا دخلنا في الدومين ولا دخلنا في واحد المارشي اللي ولا هو كونكورون، يعني ولات المنافسه في هذا المارشي. دونك عليها دزنا لابروش ماركتينغ. اخر ابروش اللي حنا دابا فيها هي لابروش ماركتينغ كليون. يعني ولينا اكثر تنقربوا للكليون. Cette approche se traduit par: il faut créer de la valeur pour chaque client, ce qui induit une relation client-entreprise personnalisée et vivant la fidélisation. يعني دابا قربنا اكثر لو كليون ولينا تنسمعوا لو كليون اكثر مما هو في لابروش مثلا اللي قبل اللي هي ماركتينغ. دابا ولينا تنديروا واحد الريلاسيون كليون انتربريز بيرسوناليزي. مثلا هاد لو كليون هذا باش نساتيسفيو البوزوان ديالو ولا اون ساتيسفي الديزير ديالو، صافي ولا تيعرف هذيك الشركه بلا ديك الاسماء ديال الشركات. المهم مثلا في التليفون بورطابل تنلقاو كاع داكشي اللي بغينا في واحد لا مارك. دونك باش نبغي مثلا تنشري مثلا واحد لا مارك في التليفون، مره اخرى باش تخرج شي كام جديده، تتخرج شي سيري جديده، تمشي نفس الشركه بلا ما نشوف شركه اخرى اللي كاينين في السوق. ورغم ذلك كاينين الشركات اللي دخلوا جداد واللي فيهم دي فونكسيون جداد على هادو اللي دابا هما حاليا ولا اللي ولفنا. ولكن حنايا صافي ولينا في واحد لابروش اللي هي ماركتينغ كليون، ولفنا هذيك الشركه. بون هكا نكون ساليت الشابيتر الاول اللي هو الماركتينغ، اللي شفنا فيه الديفينيسيون، شفنا فيه لي بوت ديال الماركتينغ، وشفنا كذلك ليستوريك ديالو. ان شاء الله موعدنا في الشابيتر الثاني اللي هو المارشي. الا عندكم اي تساؤل حطوا لي في الكومونتير وكنجاوب ان شاء الله على الاسئله ديالكم، وشكرا.